كنهضروا بالمعقول. راجل جاي يتزوج، لقى هذه المراة وهذا راجلها، اكيد غيتزوج بهادي. علاش غيتزوج بهادي؟ واش كاين شي واحد غيخلي هاد الارنب وغيتزوج بهاد القردة؟ ما بيني وبينكم، دابا هذه امراة وهذا راجلها جاي يخطب. هذيك نوفل، هذيك التصويره كانت كتخرج ليا لسان، كدير ليا هكا زعما باش تحرك لي اللسان. كنت قلت لها بشرى ينوض غير صحاب غادي الامان. والله الا لقيتي داينيش لا قام يا زعما. زعما تكيك غنان. زعما لنا يا صاحب زعما ولا ما عندك شويتين الاحساس ما والو. شوف الاحساس يموت. مش الاحساس والو، parce que شوف نيش سيمانتينو نيش من صغير نعوامي.